قيل في أدب الصداقة: سلام على الدنيا إذا لم يكن بها صديق صادق الوعد منصفا، للشافعي. وكذلك قيل: ولا بد من شكوى إلى ذوي مروءة يواسيك أو يسليك أو يتوجع. احنا نعرف وندرك ونفهم قديش الأصدقاء هم إضافة جميلة ودافئة ورائعة في حياتنا. احنا نعرف قديش إن الصديق وجوده في حياة الشخص مؤثر وجميل ورائع، خاصة لما يشاركني فرحي وضحكي، ولما يشاركني حزني وألمي، وحتى ممكن يشاركني الدمعة ويبكي معاي. إي نعم، ياما من الأصدقاء اللي كنت في أوقات صعبة معاهم بكيت برفقتهم، وياما من الأصدقاء الرائعين في حياتي كنت في أوقات نجاحهم داعمة وسعيدة. وبالمقابل لا تتمسك عبثاً بمن لا يناسبك ويؤذيك، لا تتمسك في علاقة شبه ميتة، لا تتمسك في صداقة بحجة إن والله هذه الصداقة صار لها 10 سنين أو 15 سنة. علاقتك بنفسك اليوم هي الأساس، صداقتك لنفسك اليوم هي الأساس. الناس والأصدقاء أو الأشخاص في الخارج هم جزء من هذه الحياة، تتعرف عليهم وتلتقيهم، لكن أني أنا جالسة حاطة يدي على خدي أستنى وجود صديق في حياتي ينقذني ويبهجني ويساعدني ويسعدني في حياتي، هذا الشيء غير منطقي. إذا أنت ما أنت قادر تنقذ نفسك وتسعد نفسك وتبهج نفسك وتكون مؤمن بذاتك ومؤمن أن أنت قادر تكون ناجح وقادر تطور نفسك، لا تنتظر صديق، لا تنتظر صديق هو اللي يأيد. اليوم صداقاتي شريكة لنجاحي. يقال الصاحب ساحب، وبالفعل الصاحب مؤثر، لكن اسأل نفسك: أنت ساحب ولا مسحوب؟ هذا الأسبوع راقب صداقاتك، اسأل نفسك بصدق: هل أصدقائي الحاليين أصدقاء حقيقيين؟ ما هي قيمنا المشتركة مع بعض؟ وما هو نوع الصداقة اللي يجمعنا؟ وتذكر العلاقة والصداقة مستقبلاً اللي موجودة في حياتك اليوم مؤثرة على حياتك وواقعك وأيامك في المستقبل. في الختام أستشهد باقتباس من قصيدة للبحتري يقول: كم صديق عرفته صار أحظى من الصديق العتيق، ورفيق رافقته في طريق صار بعد الطريق خير رفيق. أحبكم أصدقائي، أحبكم دائما، وأختم لكم بكل حب بكلامي: الحب منك وفيك وينتهي إليك، اختر الحب دائما فهو محركك الأول وهو سر كل حركة لديك. ألقاكم على خير، محبتي الدائمة